والذين قالوا بحق المال قال الزكاة فقط هي الواجب، ولا يجب على الغني أن يخرج شيئا من ماله. استدلوا بأدلة، استدلوا أولا بحديث رواه ابن ماجه والترمذي أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس في المال حق سوى الزكاة، ليس في المال حق سوى الزكاة، نفي، نفي أن يوجد مال، أن يوجد حق في مال الغني إلا مال الزكاة فقط. ولكن هذا الحديث جاء بزيادة لفظة، فيه لفظة مدرجة مزيدة خالفت جميع الروايات، جميع الروايات تقول في المال حق سوى الزكاة بالإثبات في المال. هذه الرواية جاءت ليست في المال، من وين جاءت ليست؟ وذهب العلماء إلى نقد هذا الحديث وأطالوا في نقده، وممن نقدهم الشيخ في تعليقاته على تفسير الطبري، لما ذكر الطبري هذا الحديث علق الشيخ محمد شاكر في هذا الكتاب، وبين أن هذه اللفظة لفظة ليست صحيحة، إنما هي مدرجة، والأحاديث الصحيحة الكثيرة تدل على الإثبات لا على النفي. في المال حق سوى الزكاة، في المال حق سوى الزكاة. وهذا القول كذلك انتقد هذا الحديث الشيخ المحدث الكبير المحقق الشيخ شعيب الأرناؤوط في تعليقاته على سنن ابن ماجه، قال كذلك اللفظ في نقد هذه اللفظة بأنها لفظة ومضافة ولا تثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم، وإنما الصحيح الإثبات في المال حق سوى الزكاة. ووجدت شاهدا عند البخاري في كتابه التأريخ من طريق أبي هريرة يؤكد على خطأ تلك اللفظة وصحة الروايات التي جاءت بالإثبات، فقد أخرج البخاري في كتابه التاريخ الكبير بسنده عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال نعم يحمل على النجيبة. هذا النبي سئل أفي المال حقا سوى الزكاة؟ قال نعم ويحمل على النجيبة. واستلم الذين يقولون لا يوجد الزكاة بحديث آخر مرويا عن الإمام علي بن أبي طالب مرفوعا إلى النبي صلى الله عليه وسلم نفخ على نسخ الزكاة لكل حقوق المالية، ولا يبقى هنالك حق مالي سوى الزكاة. ولكن هذا الحديث لا عليه وسلم، فهو حديث ضعيف في إسناده المسيب بن شريك، والمسيب بن شريك هذا أجمع العلماء على كذبه، أنه يكذب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأجمع على ترك حديثه لا يؤخذ بحديثه.
وفي إسناده كلام ابن اليقظان وعقبة بن هذا متروك عند المحدثين، فلا يؤخذ بهذه الرواية ولا تصح عن النبي صلى الله عليه وسلم. واتفق كما يذكر ابن حزم بأن الصحابة كاد كلمتهم تنطبق وتتفق على وجوب حق في المال سوى الزكاة، هذا حق، وآتى المال على حبه ذوي القربى على إقام الزكاة على إقام الصلاة وإيتاء الزكاة، يقتضي التغير بين المعطوف والمعطوف عليه.